تفضل ياسر. مرحبا مجددا محمد. على أمتار فقط من الطائرة المنكوبة يحدثنا موفد النهار. إلى هناك زميل ياسر العربي. محمد، هل أنت في الاستماع؟ تفضل ياسر. محمد، نحن على أمتار قليلة من حادث سقوط الطائرة. هذا أقرب مكان استطعنا أن ننقل فيه الحدث مباشرة بسبب منعنا من التصوير لأكثر من مرة. المهم، أنتم تشاهدون خلفي الطائرات أو سيارات الإسعاف التي تحيط بالمكان. المشهد مروع نوعا ما. طائرة اليوشين العسكرية التي كانت تقل أكثر من 100 راكب من الجنود كانت متوجهة من مطار بوفاريك نحو بشار ومن ثم إلى تندوف. سقطت على بعد أمتار قليلة من إقلاعها بعد إقلاعها من القاعدة العسكرية. ذيل الطائرة يظهر الآن من بعيد. إذا ياسر ربما الصوت انقطع. سنعود لنربط الاتصال بك. إذا ننقل لكم هول صور الطائرة المنكوبة. هذه الطائرة التي احترقت بعد سقوطها صباح اليوم. إذا مشاهدينا، الطائرة أجزاء الطائرة التي تناثرت في هذه المزرعة تناثرت معها أشلاء الضحايا. عدد كبير منها متفحمة بفعل انفجار خزانات الوقود خلال ارتطام هذه الطائرة، أين هرعت فرق الحماية المدنية مدعومة بوحدات الجيش الوطني الشعبي ومصالح الدرك الوطني وحتى الأمن الوطني. شكلوا فريقا من أجل إجلاء الضحايا المتوفين والبحث محمد، هل عن أنت في الناجين الاستماع؟ في محيط الحادث. ياسر، أنت على المباشر. تفضل، هل لك من معلومات إضافية؟ هل تستمع إلي يا محمد؟ تفضل تفضل ياسر، نحن في الاستماع. تفضل. نعم محمد، إذا كما قلت لك، عند الاقتراب من مكان تحطم الطائرة سترعب من صور أشلاء الضحايا المغطاة من طرف عناصر الحماية المدنية، وحتى السكان ساهموا في تغطية هذه الجثث. الآن العمل على انتشال جثث الضحايا، لأن هناك بعض الجثث ربما من شدة الحطام ومن شدة الحريق تبعثرت الأشلاء، وجاري البحث عنها وانتشالها وجمعها. أيضا بسبب تساقط شدة الحطام تساقط الطائرة، أجزاء حديدية من الطائرة تقسمت وتبعثرت في محيط المزارع المحيطة بهذه القاعدة العسكرية. إذا انفجار أو حادث أليم مرعب. نحسب إن شاء الله هؤلاء الضحايا من الشهداء جنود أو مهما كانوا من رتب كانوا في خدمة الوطن، وتسبب هذا الحادث في ربما وفاتهم واستشهادهم. عمل كبير تقوم به مصالح الحماية المدنية الآن، مصالح الأمن أيضا، الدرك الوطني وأفراد من الجيش الوطني الشعبي، لجمع أكبر قدر من الأشلاء وتغطيتها ونقلها إلى مصلحة حفظ الجثث بمستشفى البليدة والمستشفيات المجاورة. هذه مشاهد ترونها الآن مباشرة محمد عمل مصالح الأمن في هذا الحادث الأليم لطائرة اليوشين العسكرية التي كانت بصدد نقل ركاب من القاعدة العسكرية بوفاريك إلى بشار ومن ثم إلى تندوف، وعلى متنها أكثر من 130 أو 140 راكب. لم نتأكد لحد الساعة من عدد الضحايا بالضبط. هناك حادث أيضا يجب أن نشير إليه، وهو حادث احتراق أحد حراس المزارع المحيطة بسبب لهيب الطائرة المحترقة والمتحطمة، وتم
تم نقله بسرعة إلى المستشفى. يبلغ من العمر 36 سنة. سكان المزارع المحيطة والأحواش أكدوا لنا شدة الحطام وشدة الانفجار وسماعه على بعد كيلومترات من هذا المكان. تغطيتنا مستمرة محمد، سنحاول جمع المعلومات والتواصل معكم في مواعيد إخبارية مستمرة ومتلاحقة في هذه التغطية المستمرة.